كوكو، السلام عليكم البيولوجيست، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم بهاد لي ستوري ان شاء الله. دوك غنبدا ندير لكم دي ستوري ونجاوب على لي كيسيون تاعكم هكا باش كامل نقدر نجاوبكم كامل. طرحت البارح درت ستوري قلت لكم اعطوني لي كيسيون تاعكم. بيان سور كاين دي كيسيون ان شاء الله راح نبدا نجاوب عليهم هكا باش كامل تقدروا يعني تتواصلوا معايا وتطرحوا لي كيسيون تاعكم. سو كي كونسيرن لي فيديو ما على باليش اسكو راح نقدر نكمل ندير لا سيغمونطاسيون غاسترولاسيون و نورولاسيون كيما على بالكم انا عندي قرايتي ايبا والله ما على بالي جو يعني على بالكم بلي ندير لو ماكس تاعي واذا قدرت نديرو واذا ما قدرتش الله غالب سامحوني. لا بروميير كيسيون يطرحوها لي هي وين جايه لا زون بيلوسيد. هذا لو بوين بالذات هضرت فيه في الغاميت فيمال في لو فيديو كي لحقنا لي زونفلوب دو لوف اي لي سيلول اكومبانياتريس. الحاجه اللي لازم تعرفوها كل ممبران فيتينا او بيان لا زون بيلوسيد هي لا ميم شوز، برك دو نون مختلفين. علاه لا زون بيلوسيد نقولوها شي لي ماميفير او لا ممبران فيتيلا شي لي زوتر اسبيس. اما بالنسبه لا بوزيسيون تاعها هي شاك اسبيس ولا بوزيسيون تاعها. باغ اكزومبل هنا شي لي زورسان جايه ما بين لا ممبران بلازميك تاع لوفول و لا غونغ جيلاتينوس. هذيك اون روج هنا يعيطوا لا ممبران فيتيلا. شي لي زونفيبيان عندنا جايه تاني ما بين لا غونغ جيلاتينوس و لا ممبران بلازميك تاع لوفول. هايليك سي لا ممبران فيتيلا. اما بارابور لي زوازو عندنا لا ممبران فيتيلا هي هايليك اون روج ما بين لا ممبران بلازميك اي l'albumin ou bien le blanc d'œuf. Chez les mammifères يعيطوا لها la zone piloside هي la même مع la membrane vétélante. هي كيف كما قلت لكم la zone piloside وين جايه هايليك ما بين لي سيلول فوليكولير و la membrane plasmique تاع l'ovule. هذا ما كان. La deuxième question هي c'est quoi la capacitation de spermatozoïde. باش نفهموا هاد لا كاباسيتاسيون لازم نعاودو نفهموا لا ديكاباسيتاسيون اللي كاينه في لو كور تاع لو غاميت مال. و اكزاكتومون وين تصرا لا ديكاباسيتاسيون تصرا ابري لا سبرميوجينيز. لا سبرميوجينيز قلنا بلي هنا تصرا لا ماتوراسيون مورفولوجيك تاع سبرماتوزويد ابري ما خلاص سي بون تحصلنا على ان سبرماتيد يبدا تصرا لي لا سبرميوجينيز باش وعلاش نتحصلوا على ان سبرماتوزويد بيان كومبلي معناتها فيه تكون عنده لا ستركتور كومبليت باش نتحصلوا على ان سبرماتوزويد بهذا الشكل ماتور. هنا واش صرالي يروحوا لي سبرماتوزويد وين يروحوا لي بي دي دي. كي يروحوا لي بي دي دي واش يصرالهم ils terminent leur maturation, ils acquièrent leur mobilité, ils subissent la décapacitation. هي la décapacitation هي l'inhibition de la libération des enzymes de l'acrosome. كي قلنا بلي la décapacitation هي l'inhibition de la libération des enzymes de l'acrosome, c'est-à-dire que les spermatozoïdes في هذه المرحله هنا في لي بي دي دي كي تصرى لهم لا ديكاباسيتاسيون معناتها يصرى لهم منع من لا ليبراسيون من طرح الانزيمات اللي موجوده في لاكروزوم. داكوغ دوك حنا هذه لا ديكاباسيتاسيون تصرى في لي بي دي دي. اما بارابور لا كاباسيتاسيون نو تصرى لور دو لا فيكونداسيون داخله في لو كور تاع لا فيكونداسيون. لا كاباسيتاسيون قلنا بلي تصرى au moment de la fécondation. واش يصرى فيها que le gamète mâle subit le phénomène de capacitation. وشنو هي la capacitation? C'est la levée de l'inhibition des enzymes de l'acrosome. هنا واش معناتها يتنحى هذاك المنع اللي كاين باسكو حنا واش قلنا لا ديكاباسيتاسيون هي منع من لي زونزيم تاع لاكروزوم انه ينطرحوا. اما هنايا لا كاباسيتاسيون كو لا هذاك المنع يتنحى يرجعوا لي زونزيم دو لاكروزوم دوفيان اكتيف. معناتها لي زونزيم تاع لاكروزوم يولوا نشيطه، تولي نشيطه هذيك لي زونزيم هذوك الانزيمات. وهاد لو فينومين تاع لا كاباسيتاسيون تصرا او نيفو تاع لا غونغ جيلاتينوز chez les oursins et les amphibiens et au niveau de Cumulus ovirus عند les humains عند la femme. هذا ما كان. هذه pour la question, pour la deuxième question. هذه la réponse. La troisième question, s'il te plaît, tu peux expliquer la phase d'accroissement et la phase de maturation dans l'ovogénèse.
معناتها هنايا راح نهضروا على لو غاميت فيميل، لو كور تاع لو غاميت فيميل. Pour expliquer هذوك لي زاب لازم تعرفوا بلي l'ovogenèse هي عبارة عن les étapes de la formation du gamète femelle elle a lieu dans les ovaires. معناتها هذه هي عبارة عن مراحل تاع تكوين الأمشاج الأنثوية. وين جايين بالذات؟ جايين في les ovaires، معناتها في المبايض. Elle comporte 3 étapes. عندها 3 étapes. عندها la multiplication et l'accroissement et la maturation nucléaire ou méiotique. فيها 3 étapes. La première étape de l'ovogenèse, ou bien la première phase, il y a la multiplication, pendant laquelle les cellules germinales, les cellules germinales diploïdes, les cellules germinales diploïdes, les ovogonies, elles se divisent par métose et augmentent leur nombre. معناتها هي تبدا تنقسم par métose بالانقسام الخيطي المتساوي باش وتزيد لنا الاعداد تاعهم، باسكو تكون كانت وحده تعطيني زوج بعد تعطيني 4 اكسيتيرا. هذه هي لا بروميير فاز. لا دوزيام فاز هي لاكرواسمون. واش يصرا فيها كو لي زوفوغوني اللي تحصلنا عليهم منا بعد لا ملتيبليكاسيون يدخلوا في لاكرواسمون. واش يصرا لهم كو الفوليوم تاعهم يكبر، augmente leur volume augmente par accroissement de cytoplasme. معناتها يصرا un accroissement du cytoplasme. واش يرجعوا هادو لي زوفوغوني يرجعوا دي زوفوسيت 1 يوليو يتسموا هنا اوفوسيت 1. هادو لي زوفوسيت 1 sont des cellules diploïdes à 2 chromosomes. معناتها مازالوا لي ميم كاركتيرستيك. في هذه المرحله يصرا لاكومولاسيون دو ريزيرف. معناتها هنايا تصرا كو يبدا يتجمع، تبدا لا سيلول تجمع لي ريزيرف تاعها كيما الفيتيلوس سي برودوي بوندون سيت فاز. معناتها الفيتيلوس هذا يتكون في هاد لا فاز، معناتها يتخدم في هاد لا فاز. هذا مكان. On termine par la dernière phase où il y a la maturation. La maturation, la phase est marquée par la méiose parce que voilà, je fais deux divisions méiotiques successives. La première division où je t'attends, c'est réductionnelle où je t'attends. ومنها لا دوزيام. هاد لا دوزيام واش تعطيني؟ premièrement la deuxième division méiotique اسمها équationnelle. تعطيني un ovocyte ولا un ovule ولا ovocyte 2 bloqué en métaphase 2 في l'absence تاع la fécondation. كي ما تكونش كاينه fécondation معناتها تعطيني ovocyte 2 bloqué en métaphase 2 et l'émission de deuxième globule polaire. La répartition du cytoplasme est inégale parce que voilà ماشي كيف عندنا les globules polaires ماشي الحجم تاعهم ماشي كيما l'ovocyte ou bien l'ovocyte هنايا parce que علاش le cytoplasme يتكونسيرفا كامل في l'ovocyte 2 و في l'ovocyte في la deuxième division. اما par rapport les globules polaires sont de petite taille parce que علاش هادوما sont des grandes tailles، اما هادوما عندهم une petite taille sont destinés à dégénérer. معناتها هادوما ovocyte 2 ou l'ovocyte la deuxième division. Amma par rapport les globules polaires sont de petite taille parce que là sont des grandes tailles. Amma hadouma عندهم une petite taille sont destinés à dégénérer. معناتها هادوما راهم سبيسيال رايحين وما راهم متوجهين باش كيفاش نقولوا ديجينيري، باش يتحللوا. هادوما حيروحوا يتحلوا وهادو هما اللي راح يديروا لا فيكونداسيون. هذا مكان سي فاسيل. بهذه نكونوا لحقنا لافين لا فيديو. ونتمنى تكون فيتكم بهذه لا نوفيل ميثود. اذا عندكم تساؤلات اخرى ما تنساوش تطرحوها في لي كومونتير، جيم وبارطاجي لا فيديو باش كامل يستفادوا. ما تنساوناش بدعوة الخير. نتلاقاو دون اون اوتر فيديو ان شاء الله. اترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله.